بكيت حتى رويت الأرض مبتسما، فقالت الأرض ما يبكيك يا عيادة؟ فقلت للأرض بكوني وقد رحلوا حتى هواجيس بقعة أصبحت عادة. فقالت الأرض من شكواك وأسفاه، فقلت للأرض لا رقا ولا سأدة، الشوق يغني وذكر الغيرة يقتلني. لا بارك الله في حسان وعنادة، حتى تذكرت بيتا مات قائله، بيتا من الشعر لأهل الفقر والقادة، يقول في البيت يا سيدي تعلمنا وبدلت ثوب الحزن وفراش وسادة. فقالت الأرض يا عيادة ومن هذا؟ فقلت هذا الذي صمم على هذا الليل والهيل وأهل الخيل من شمر. فقالت الأرض لا شمر ولا عيادة. صح لسانك يا أبو خليفة، صح لسانك. أبو سلطان يقول الشاعر عيادة الشمري بكيت حتى رويت الأرض مبتسمة، فقالت الأرض ما يبكيك يا عيادة، وش تقول؟ أقول من مبلغ عيادة أن في الورى رجل هيجت جرحه نار الشوق وقادة، نكأت جرحا عميقا من مكامنه، فحسبك الله فيما قلت يا عيادة لما تسمع قولا أنت قائله، جته المدامع من أقصى العين من قادة. لا تهجو الدهر ولا تمدح فضائله، يوم صديق ويوم يقدح زناده، ولا تشكو للأرض إن الأرض لا تجدي عليك بل لتخاضع لجلها عباده. إن مسك الدهر إنا قد أحل بنا حتى شربنا وكلنا معها من زادها، النفس ضاقت من الدنيا وحق لها من كثر من كرفعول الطيب جحاده. لا تشكو للناس جرحا أنت صاحبه، وجرح المحبة ما يبغى طب وعيادة، يا نجد قولي لهم أني أتوق لهم مليطر الشوق ولا ذعذع براده، يا نجد إني سئمتك بعدما ارتحلوا كسرت باب الحزن وانفكت جياده. النفس ضاقت يا بن شمر وما أدري أهجو الدهر أم أهجوك يا عيادة. صح لسانك. حييت يا من شاركتني اسما وأسى، ألهم سميك واسمي مثل اسمك عيادة، بكيت حتى رويت الأرض مبتسما، فقالت الأرض ما يبكيك يا عيادة، بيت جميل صح لسان قائله، مخدر ابن عناع والسكر به زيادة، شكيت همك الأرض وعيناك بها، وأنا رفعت يداي للرزاق لعبادة، فالحي من أحيا الأرض وهي جامدة، وأحكم الكون دون النقص وزيادة، وأحكم البيت بأركان مخمسة، الدين بيت وقد زان بأعماده، هذا هو الدهر وإن يوم ابتسم، يأتيك يوم فيه ما تعرف أرقاده، فارفع يداك للخلاق واقصد بابه، هو السميع مزيل الهم وانكاده. حييت يا من شاركتني اسما وأسى، ألهم سميك واسمي مثل اسمك عيادة العنزين. قلت من مبلغا شاعرا ثارت قصيدته، إنا صمدنا ونار الشوق وقاده، لمست جرحا عميقا في مشاعرنا لين استفاق القصيد وباح باعتاده، طوعا وكرها وقلبي لست أملكه، لعتم الليل دمعي هل بزيادة، حتى أتاني حديث أنت عازفه، واستنطق الحزن هم القاف وإنشاد، لتهج دهرا إلى المولى حوادثه، يوم يطاوع ويوم زاد بعناده، ولا تلم أرض قوم خاب قاصدهم، سند الرب يغيث العبد بمداده، إن مسك الضر فادعوا الله منكسرا، الباري اللي مسير رزقة عباده، النفس ضاقت وأنفاسي مبعثرة مما نعاني، وهم من يقدح أزناده، تشكو فراقا ودمع الحبر تنظمه، لا بارك الله فيما قلت ومراده، لا تخبر الناس بالذكرى وما فعلت، نزف المحبة قليل فاهم أضماده، يا نجد قولي لأحبابي معلقتي عن عاشق درب العشق ما فاده، قولي لهم عن ظروفي بعد جفوتهم كسرت باب التوجد والسهر عاده، ضاقت وضاقت ونفسي زارها قلق، من يضمن الصبر ليلة الصد يا عيادة. صح لسانك. صح بدنك. أقول بكيت أم تتباكى أنت يا عيادة، هو يملك الدمع حزن القرب وسعادة، مضى رفاقه من العشاق وارتحلوا خلوا عبيد الهوى، يوم أصبحوا سادة عبل وليلى، أم بثينة ما حنوا على خافق المجروح ومرادة، يا صاحب العشق لا تؤمن غوائله، حسبك الله على حسان
وعنادة عشقت حتى رأيت العشق مضيعة يوم لقيت الهوى للخير حصادة الحزن حزني إذا ما أخوتي وضعوا من تحت راسي كثيب الرمل أو سادة هم يذرفون دموع العين في فقدي وأنا خليعا الهول القبر والحادة هناك عمر طويل لست أدركه ألفا أو أكثر أو الألفين وزيادة هناك حين يشيب الولد من هول أجارنا الله من نيران وقادة إن أدركتك من الجبار مغفرة لا والله إلا السعادة عشت يا عيادة وإن هويت بواد لا قرار له عز الله إن الشقا والهم يا عيادة وسلامتكم.